من كلمات الدكتور إبراهيم الفقي رحمه الله: عيش يومك ولا تجعل مخاوف المستقبل تفسد عليك أن تستمتع بيومك. إن إدمان القلق على المستقبل أفقدنا السعادة بما بين أيدينا اليوم. أرجوك لا تجعل سحب الغد تحجب شمس اليوم. نعم، اوعى تفكر في بكرة تخاف فالنهاردة يبوظ عليك. اوعى تفكر في الشهر الجاي، الأسبوع الجاي، العمر الجاي، فتعيش النهاردة في قلق وألم. أحيانا القلق والتوتر والاكتئاب بيجي نتيجة الخوف من المستقبل، فتدمر الحاضر، فتدمر اليوم. استمتع باليوم. فكر في المستقبل، أيوة، فكر بشكل إيجابي بشكل سليم. اوعى تخلي خوف مستقبلك ينهي حاضرك، لأن حاضرك هو اللي بيبني مستقبلك. لو ضيعت اليوم هتضيع بكرة، لو فشلت النهاردة هتفشل بكرة. أعمالك اليوم هي نتائج نجاحك غدا، نتائجك اليوم هي أعمالك أمس. خلي بالك، لو فقدت الأمس لا تفقد اليوم، واحتفظ بنجاحك غدا من اليوم. مع تحياتي، أحمد قدوس.